خفيفة ماهيش باش تكون عائق، يعني اذا اصابه، مجرد اصابه خفيفة تنجم تصير، يعني هو ينجم يصحح وبعد جمعه يتضرب في الماتش. Donc اعتقد انه انا رايي حسب المعلومات اللي عندي انهم ماشيين في اتجاه الامضاء مع الملاعبي هذايا اللي هو في محل منافسه من فرق جزائريه. ثم فرق جزائرية تحب عليه. القبايل وسطيف. Exact، donc l'Étoile داخله فيه شويه. و l'Étoile، bon، اما اعتقد انه هو ظهر حولتوا الوجه نتاعو من l'Étoile. Pas du tout، مش صحيح، لا لا، مش صحيح. اسال جماعة l'Étoile، يقولوا لا تخلوا négociation. ماهوش صحيح. نعطيك. هو من الاول فرق الجزائرية دخلت فيه. هو l'équipe، لا لا، مجدة، ما تبداش ترمي في كلام ماهوش صحيح، ماهوش صحيح. اللي حكى لك كذب عليك. لا، جماعة l'Étoile ما يكذبوش. لا، يكذبوا عليك. اذا حكاو لك جماعة l'Étoile، اللي حكاو لك يكذبوا عليك، على خاطر الملاعب هذايا اتصلت به فريق. لا لا لا، ما حولنالوش، كلمتك خايبه، حولنا له الوجهه، ما حولنالوش الوجهة نتاعو. الملاعبي جاء من التربص نتاع المنتخب، billet d'avion قصتها النادي الافريقي. واذا انت تحب تحكي على تحويل الوجهة باش نحكي لك، ما لنا scoop، انا كنت حاضر في المطار وثم شكون جاي حب يحول وجهته في المطار باهي من جمعية اخرى. لا، انا حاضر، انا قلت لك حاضر. Espérance ما فوقوش. لا، انا قلت l'Espérance. انا نجيبو من البريزيل، من نجيبوش من الكاميرون ولا. انا في بالي بيك avant-centre مش gardien. مروان قال له l'Espérance، مروان، اي مروان قال. اي ما donc الملاعب هذايا انت تقول ثم شكون حب يحول له وجهته على النادي الافريقي، مش العكس، لانه النادي الافريقي هو اللي جابه لتونس وهو اللي خلص له البي، وكان معناتها مبعوث النادي الافريقي موجود، ومن الطاف الله انه ما عادش بين ظفرين. نتصرفوا بحسن نيه، فريق من المحترفه الاولى. Donc ولينا معناتها دخلوا له لداخل وخذاو ال passeport نتاعو، كان ما خذاوش passeport ويحتمل. اعطينا اسم الفريق شكون؟ لا، ما في العاصمة راه فما الملعب التونسي. انا قلت في المحترفه الاولى، ما قلتش من العاصمه. تحكي على l'Étoile؟ ما نعرفش، اسال بوبانتيني. ال club ايش حبيت تقول؟ انا نعرف اللي هو négociation مع l'Étoile وما فماش حتى جمعية من تونس حبت تفك، وهو مازال. تو انت قلت حول وجهته. مازال ثواني، d'après اللي قلته مازال مضروب، مازال نعرفوا حتى شيء، مازلنا ما نعرفوا عليه حتى شيء. انت شبيك تراجعت؟ مش قلت حبوا يحولوا له وجهته؟ لا، قلت كان en négociation دخل مع l'Étoile. لا، قلت ما استعملش كلمة تحويل وجهه. لا لا، انت قلت. انت قلت. لا، انت قلت فكيتوا. l'Étoile، انت قلت تحويل وجهه. لا، اي l'Étoile كانوا négociation. معاقب عليها راهي جنايه. لا لا.